صلي على نبينا، صلي عليه، صلي على محمد، صلي عليه، وصلي على نبينا، صلي عليه، صلي على محمد، صلي عليه، وصلي على نبينا، صلي عليه. السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله يكون مربوح على الجميع يا رب. اليوم فيديو هذا طلبا المشاركة معنا في القناة، طلبت مني بوتيك ايهاب. بوتيك ايهاب هذا في العقيد البنات، حنايا عند البومبيه، هاي la pompière. Donc حنايا في الدورة تاعها، بومبيه من هي الباب تاعها، حنا الدورة تاعها هودنا الدورة الاولى اللي على يديكم اليمنى تدخلوا معاها، هذه هي الدورة الاولى اللي على يديكم اليمنى. وانا هذا الطريق البنات نهار اللي درت لكم بوتيك ان في العقيد، راني فوتاتكم منا، كنت بطاكسي وقلت لكم فوتني دورني على دوره اللي ما ندورش فيها، وراكم عارفين الطاكسي كي داير. Bon الجامع اللي هي en face boutique ايهاب، هذا هو البنات. كاينه هذا الطريق ولا تجو من عند جوي. Bon الطريق الزاوجه هاولا ايهاب مال هي البنات. انا جيت شوفوا جوي راه تحت البنات، ما قديتش نتصور كاع تحت عليها، صورتكم غير منا parce que كان نقول لكم l'essentiel. تحت عند بوتيك جوي تحت تجو طالعين الدورة الزوجة اللي على يديكم ايضا اليمنى تدوروا معاها بوتيك ايهاب. Ça y est هذا هو بوتيك ايهاب البنات. ان شاء الله برك يعجبكم الفيديو وتكملوا معايا، وما تنساوناش بال j'aime وبال partage وبالاشتراك اللي مش مشتركة في القناة. نتمنى تشترك وتعجبكم القناة يا رب. بالنسبة للبوتيك هذا عنده توصيل، عنده عده محلات ما شاء الله، ويبيع بال détail ويبيع بالجملة ايضا. ان شاء الله برك يعجبكم فيديو، كملوا معايا للاخير، وما تنساوش كيما قلت لكم ال j'aime وال partage والاشتراك. Bon السلام عليكم. عندنا هذا الموديل تاع الكريب هاوينا chargé في l'avant في l'arrière تاع روشا، حاجة شابه فيه كاع les couleurs. Ça va قلبها هنا يعود. هذا شحال الله يخليك؟ هذا داير 38 3800 38. هذا bleu شباب. عندكم les tailles كبيرة؟ فيه les tailles، فيهم la taille كبيرة شحال هكا؟ 48 48 صح. وعندكم التوصيل؟ Oui كاين la livraison كاع les ولاية. والفروع محلات وين عندكم كاع؟ عندنا تيرت، Alger، وهران. تيرت و Alger وهران. Plutôt قليعه، قليعه طريق الجزائر. Très bien. هذا شباب بزاف على اللبس، هذا فيه لبسه. هاو هادو يبانو في اللبسه كي واحد يكون لابسهم تجي باينة. طيب هادي تاني 38، هادو كاع كتوريهم لي 38. هذا 36 36 صح. هذا شباب، هذا شحال؟ 36 36 كاع معمري ما شاء الله. Oui مخدومين اما خدمة تاع اليد. شباب عندنا في الكريب في ال chargé هذا moyen، وعندنا في ال chargé chargé par exemple ها وين داير هذا شباب top. هذا شحال الله يخليك؟ هذا داير 4800 4800. هذا فيه deux caftans، caftan هذا شباب فيه les couleurs هذا. واه فيه كاع les couleurs disponibles، même مخدوم à main la doublure تاعو la soie premier choix، même قادر وحدها او الدار تاعو. معمر ما شاء الله. هكا كاين هذاك الموديل، كاين هذا هذا ثاني. شابين كاع. هذا شباب، هذا في لبسته. هذا فيه لبسه exceptionnelle، jour حاجة top des tops ماشي. هذا شحال؟ هذا كيف كيف 48. 48. هذا شباب. قدمي les strass هذوك صوريهم. شباب الخدمه. ما شاء الله. دوك نزيد. هذا شحال تاني؟ 48. Oui. ما شاء الله. C'est bon. تحت والفوق. جبت لبسها على زوج. ايه مليحة. كاع اللي وريتهم لي كيما هكا موديل كاع كاع. كاع les modèles اللي وريناهم لكم من قبل كاع كيما هكا تلبسوهم كيما فوقيه وتحتيه. تحتيه واه. ما شاء الله. Produit شباب. لا. هذا ثاني فيه كيما قلت لكم deux pièces كاع فوقيه وتحتيه مخدوم انا. هذا ثاني 48. Oui 48. Même الظهر تاعو chargé. مشارجي واه. Oui شوفي بعد. فيه كاع les couleurs. فيه bleu nuit، vert، grenat، rose pâle، rouge. فيه des couleurs شابين. هذا crêpe déjà مخدوم à main، les strass premier choix. حاجة منيتي. كما هكا c'est mieux. هذا شباب. هذا ثاني 48. Oui عندنا même les modèles تاع 28. واه. كاين 36، كاين 42، ماشي كاع كل. واه كل وحده والبخي على خدمتها. كاين 20، كاين 18. زعما ال client عنده le choix. عنده le choix في هذا تاع la tulle، حاجة نظيفة خدوم à main، فيه كاع les couleurs. هذا شحال؟ هذا داير 36. 36. Oui. عندنا هذا الموديل شباب بزاف، داير 42، حاجة نظيفة، chargé avant arrière، مخدوم à main. Le prix تاعه؟ داير 42. 42. Oui. فيها l'arrangement، فيها المساعدة، فيها ال cadeau، فيها ان شاء الله. هذا même prix كيما الاخر. كيف كيف واه. Même prix. هذا les couleurs تاعو واه. اي فيه ال vert. C'est bon. فيه ال vert. فيه grenat شباب هذا. فيه grenat. انا نجي مع ال vert. ال vert شباب. ما شاء الله. وهذا ثاني كيفهم هذا؟ هذاك داير شباب. 28. هذا 28. هذا شباب. هذاك ثاني موديل شباب. واه موديل شباب هذا. ولا هذاك نوريك. هذاك ثاني موديل شباب. كاين هذا الموديل ثاني شباب، ها وين داير 44، حاجة نظيفة. هذا même prix قلت لي 44. oui، كاين هذا ال motif تاني شباب. واو، هذا شباب. هذا ال motif تاني شباب. شوف الخدمة كي دايرة البنات. هذا 2 مليون 800، فيه blanc او disponible. هذا الموديل فيه blanc، فيه ال vert bleu تاعو، bleu nuit. Chaque modèle فيه كاع les couleurs، فيه six couleurs، اي موديل فيه six couleurs. Couleurs. هذا شحال الله يخليك prix؟ هذا داير 26 مادام. 26، فيهم les tailles هذا؟ Oui. شباب. من 36 حتى ل 48. إيه، ما même شاء هذا الله. مادام فيه كريب وفيه فلاتي. هذا ثاني شباب. اه، فيه tissu crêpe وفيه في ال tissu. تو لبستهم حاجة واحدة اخرى. في اللبس طوب. موديل جديد. في اللبس طوب. خفيفة هكا. هذا simple شباب. هذا شحال الله يخليك؟ هذاك 12 mille madame. 12. 12، 1 مليون 200. 1 مليون 200. Oui، عندنا هذا الموديل شوفي ثاني. شباب، هذا 1 مليون 200، شوفي. عندنا هذا الموديل ثاني شباب. Simple. هذا ماني شحال لا تاغايا. داير 26. هذا 26. Oui. شي تاع 12 تحته، هذاك قبله شباب. كاين هذا الكريب. هذا كريب، هذا شباب كتان تاعه هذا تاني. هادو شحال الله يخليك؟ هذوك دايرين 28 مادام. 28. Oui. هادو شابين، كريب كتان تاع شباب. كاين كريب بصح كتان مش تاعها ماشي شباب، سبحان الله. بصح هذا كتان، واه. ربع تاعو. شوفي. نعم. Chargé l'avant plus l'arrière. في الظهر تاعو ثاني معمر، فيه les manches crêpe وفيه هكا، كل وحده واش تبغي تلبس. فيه les manches crêpe وفيه les manches وفيه كريب وفيه large. هذا 28 مشارجي ما شاء الله. L'arrière. 28. وهذا شحال الله يخليك هذه؟ 18 هذاك. هذه 18. عندنا فيه تاع 18 و 28 و 36 و 48 و 55. زعما في ال velours هذا قطيفة، عندنا velours de soie، قطيفة royale. واه. عندنا بزاف les modèles. ان شاء الله. هذا تاني شباب. ان شاء الله يكون عجبكم فيديو حبيباتي، وكونوا كملتوا معايا للاخير، وما تنساوش بال j'aime وبال partage وبالاشتراك. حبيباتي احبكم في الله، خليتكم لهنا والراحه، سلام.